هل تعتقد أن الأشخاص المؤثرين في العمل هم دائما أصحاب المناصب العليا؟ وأن السلطة داخل المؤسسة موزعة وفق الهيكل التنظيمي والتراتبية الإدارية؟ إن كنت تظن ذلك، فأنا أدعوك لاستخدام خرائط السلطة التي ستجعلك قادرا على تحديد الأشخاص المؤثرين بدقة، وأرجح أن النتائج ستكون مفاجئة لك. هناك عدة فوائد لخرائط السلطة، فهي تساعد على تحديد الأشخاص المقررين في موضوع معين، وبالتالي ستزيد من فرص تعاونهم أو دعمهم من خلال النظر إلى الأشخاص الآخرين على الخريطة الذين يؤثرون على المقررين، والقيام باتخاذ إجراءات مناسبة للتواصل والتعامل معهم. تختلف الخريطة من مشروع إلى آخر، ويتم رسمها بناء على الهدف الموضوع لها. فخريطة السلطة لخدمة المتعاملين مثلا تختلف عن خريطة السلطة لعمليات البيع أو تلك الخاصة بالتدقيق الداخلي. إن المؤثرين في كل خريطة يختلفون كأشخاص، وأيضا يختلفون في درجة تأثيرهم، ويمكن أن نجد نفس الشخص في أكثر من خريطة ولكن بدرجات تأثير متفاوتة. هناك استعمالات عديدة أخرى لخرائط السلطة، فيمكن مثلا تطبيقها إذا ما أردنا أن ندرس العناصر التي تحيط بمشكلة معينة. قبل أن أبدأ بخطوات إنشاء الخريطة، يجب أن أحذرك بأنها عادة ما تكون وثيقة حساسة، ويجب التعامل معها بخصوصية وحرص أيضا طبعا، حيث أن مشاركتها مع الموظفين غير المناسبين يمكن أن تسبب آثار سلبية. لرسم خرائط السلطة اتبع الخطوات التالية. قم بتحديد عنوان الخريطة التي سترسمها والموظفين المشاركين معك في إنجازها. يمكن أن ترسم الخريطة لوحدك مثلا، أو من خلال تمرين جماعي يضم أعضاء الفريق. وعنوان الخريطة عادة ما تكون عملية من العمليات القائمة في المؤسسة أو خدمة أو مشروع جديد. أنشئ قائمة بأسماء جميع الأشخاص الذين ستضمهم الخريطة، ويتم ذلك اعتمادا على خبرتك ومعرفتك بالهيكل التنظيمي، وأيضا توزيع المهام والمسؤوليات. اكتب كل اسم وضعته في القائمة في خانة أو سطر خاص، مع الحرص على ترك مسافة بين الخانات المرسومة، ويمكن أن تستخدم لذلك الورق العادي أو حتى جهاز الحاسوب. وضح علاقة كل موظف بباقي الموظفين الموجودة أسمائهم على الخريطة التي كتبتهم من قبل، من خلال استخدام خيارين: إما أن يكون مؤثرا أو يكون متأثرا. وفي حالة كان مؤثرا على موظف معين، يتم رسم سهم يتجه من الموظف المؤثر إلى الموظف المتأثر. لا يجوز رسم سهم ذو اتجاهين، وإنما لابد من تغليب صفة من الصفتين من خلال استخدام خبرتك ومعلوماتك عن المؤسسة والأشخاص. قم بإحصاء عدد حالات التأثير والتأثر لكل موظف على الخريطة وكتابتها بجانب اسمه. حدد الموظف الأكثر تأثيرا، حيث يكون هو المؤثر الرئيسي في موضوع الخريطة المرسومة. وعادة ما يتم إعطاء أولوية للمؤثرين الرئيسيين بالتواصل معهم بشكل مباشر والحصول على تغذية راجعة. يمكن استعمال الخرائط أيضا بشكل متقدم من خلال وضع أوزان على الأسهم بين الموظفين تمثل قوة التأثير والتأثر، وينتج عن هذه الخرائط خرائط أكثر دقة، ولكنها في نفس الوقت على درجة عالية من التعقيد. أنصحك عن تجربة شخصية أن تحرص على تبسيط خرائط السلطة في بداية استخدامها، وذلك بتضمين الخريطة عددا محدودا من الأسماء لا يزيد على 20 مثلا، والتركيز على علاقة التأثير القوية وإهمال الضعيفة منها. خرائط السلطة هي واحدة من 202 أداة ضمنتها في كتاب أدوات الإدارة وأساليب تطوير الأعمال، وقد وضعت في تفاصيل هذا الفيديو رابط يمكن من خلاله تحميل شرح مكتوب عن خرائط السلطة لتتمكن من استخدامه عند الحاجة. لو أعجبتك هذه الأداة اضغط على زر الإعجاب، ولو كان هناك أشخاص قد يستفيدون منها شارك هذا الفيديو معهم لتعم الفائدة، ولا تنسى أن تشترك في القناة لتبقى على اطلاع.